السلام عليكم أطفالي أحبائي الصغار. اليوم رح نتعرف على موضوع جديد في مادة العلوم، هو الطيور. الطيور هي birds. الطيور birds. رح نتعرف على بعض أسماء الطيور وأصواتها، وأين تعيش هذه الطيور، ورح نتعرف أيضا على الطيور التي تطير والطيور التي لا تطير، وطرق تكاثر الطيور. يلا مع بعض نبلش. الطيور مثل dove. This is a dove. Again with me. Dove. Okay. Dove. Oh, this is parrot. Again with me, please. Parrot. This is a parrot. Yes, parrot. Oh, this eagle. This is eagle. This bird is eagle. Again with me. Eagle. شطورين. Eagle. Oh, and this bird. This is a bird. Bird. Again with me. Bird. Oh, and this penguin. This is a penguin. Again with me, please. This is a penguin. Yes, penguin. This is a penguin. Oh, and this peacock. This is a bird, is a peacock. This is a peacock. This is bird, is a peacock. Oh, and this a bat. This is a bat. This is a bird, is bat. Again with me. Bat. نسمع صوته. And this owl. Again with me. Owl. This is a owl. This is a owl. Yes. And this is a duck. This is bird, is a duck. This is duck. Again with me. Duck. And this is hen. This is a hen. This is bird, is a hen. This is a hen. Again with me. Hen. And this bird, it is a chick. Yes, it is a chick. This bird is a chick. This bird is a chick. الآن أطفال الحلوين، خلينا نعرف أين تعيش هذه الطيور. تعيش الطيور في الحدائق والغابات المليئة بالألوان والأزهار الجميلة، تحلق بين أشجارها وعلى أزهارها، وأيضا تحلق في السماء، ويساعدها على تحليقها في السماء الريش الذي يغطي جسمها. إذا ماذا يغطي جسم الطيور؟ نعم، الريش. يغطي جسم الطيور الريش. هناك طيور طائرة مثل
العصافير والحمام والببغاء وغيرها كثير من الطيور. وهناك طيور غير طائرة لا تطير مثل البطة تعيش في الماء، وأيضا البطريق الذي يعيش على الجليد وعلى الثلج. وهناك أيضا طيور لا تطير مثل الدجاجة وصيصانها تعيش على اليابسة. انظروا إلى هذه الصورة. نعم، إنها من الطيور التي لا تطير. والآن هيا لنتعرف على طرق تكاثر الطيور. تتكاثر الطيور بالبيض مثل الدجاجة، فهي تكبر لتصبح صوصا ثم دجاجة تعيش على عشها لتكبر، مثل أيضا العصافير، فهي تبيض وتعيش في العش ثم تكبر. إذا تتكاثر الطيور بالبيض. ماذا تأكل الطيور؟ تأكل الطيور المزيج من البذور والحبوب الصغيرة. إذا يا أطفال، ماذا تأكل الطيور؟ تأكل الطيور البذور والحبوب الصغيرة مثل العصافير. والآن أطفالي الحلوين، هيك بنكون خلصنا موضوعنا لليوم. راجعوا الفيديو كتير لتتمكنوا أكثر من حفظه. معكم تيتشر إيمان من روضة البر والتقوى. شكرا لكم لاستماعكم. السلام عليكم.